Okay. Gonna give a message for the people Okay. who Okay. immigrated. نتمنى لهم حياة ثانية ببلاد Okay. أحسن. Check. Okay. Okay. Yeah. So tell me. يلا احكي. بتمنى للمهاجرين اللي اجوا من جميع الابلاد العربية وهاجروا من بلادهم انهم يجوا واجوا على كندا هون يعيشوا بامن وسلام وبلد تحميهم مثل كندا، بلد مستقطبه كل جميع الفئات الناس من جميع البلاد اللي تهجروا منها، وبلد بالنسبة أنا كمحمود عايش هون بقالي مش كتير، يعني 4 شهور، حاسس بأنه في ألفة طبيعية بيني وبين هالبلد هاي، كتير انبسطت فيها، فيها كده يعني بتشعرك إنه mix من خليط المجتمعات العربية والأجنبية، بين جميع البلدان، بتحس فيه إنه كده يعني انبساط، وبتحس فيه إنه إشي بتشعر فيه بالألفة والمحبة بينك وبين هالبلد هاي. Okay, thank you.